اذا الكلمة الاخت هاجر. Je me présente, Hajar Herti, responsable de communication de l'événement. Alors, au nom de toute l'équipe organisatrice, je tiens à remercier toute personne présente avec nous aujourd'hui. Merci beaucoup pour votre présence avec nous. C'est vraiment un réel plaisir de vous recevoir. Alors, avec nous aujourd'hui, monsieur le représentant de la commune, monsieur Fajdi, monsieur Tef Oubad, le directeur régional de la jeunesse et des sports, région Fès-Meknès, سي Hamid Haddad, غني عن التعريف, le directeur du comité sportif de l'association, سي Hassan Sleroua, le président de l'association Fès Saïss Bureau de Fès, سي Rahim Bourda, le directeur technique et moi-même. Alors, Monsieur Fasser et سي Serghini. سي Fasser, le président de la CRT, سي Serghini, رئيس Madame Bounani, غنية عن التعريف. Alors, غادي نشوفوا tout d'abord une présentation de l'événement, l'organisateur, l'événement en lui-même, et puis le mot ديال le président et les collaborateurs اللي حاضرين معنا. Et puis Abdelrahim nous donnera tout à l'heure les dernières nouveautés techniques de la course. Et puis on sera prêt pour vos questions. La course au rythme des musiques sacrées est organisée par l'association Fès Saïss, sous la direction de la wilaya de Fès Meknès, en partenariat avec la commune Mchouar Fajdi et en collaboration avec la direction régionale du ministère de la Jeunesse et des Sports. كيف ما كتعرفوا, donc on est actuellement في la cinquième année, ce qui montre que la course, الحمد لله, عرفت واحد الإقبال جيد, donc يمكننا نستمروا في هذا التظاهرة. كلمة السيد المدير الجهوي معنا. شكرا مدام هاجر. أنا بدوري تنشكر الإخوان الصحافة على الحضور ديالهم الكثيف، وهذا الشيء تيعني أنه هو كاينة واحد الحركية، واحد الديناميكية رياضية الحمد لله بدات تنشهدوها في مدينة فاس، و comme on dit, il faut capitaliser sur هادشي اللي كانت هاد la course هادي. C'est une course qui a bien démarré الحمد لله، ولكن il doit se développer. وانا aujourd'hui انا في الحقيقة فرحان لان تنشوف هذا الكم ديال الصحافه، ça veut dire كاين واحد التتبع، كاين واحد ال dynamisme. اللي بغيت نشير ليه هو بالاساس ان فاس دابا aujourd'hui بدات كدير واحد خمسة des courses la ville، وهاد خمسة des courses, ça veut dire انه كاين واحد ال client aujourd'hui جداد ديال ماشي un nouveau sport mais un sport qui est ancestral، ولكن qui commence aujourd'hui sur Fès انه ياخذ واحد la popularité، واحد l'intérêt ديالو. انا بصراحة زعما on est très contents لان بدات واحد ce qu'on appelle la culture de la course s'installe sur Fès. La culture هذه راه ماشي, c'est pas évident, c'est grâce هاد الناس هادو اللي تيديروا هاد المبادرات بحال هادو، الله يجازيهم بخير. حنايا en tant que direction régionale, on est là pour apporter de l'expertise, pour l'accompagnement, pour l'orientation, mais aussi pour la mobilisation. Parce qu'une course اللي هي يعني si on cette course qui est comme modèle au rythme de la musique sacrée، راه الا جاو ليها 5000 من الناس راه mission accomplie، راه يعني الحمد لله بخير وعلى خير. Et donc la direction régionale راهي s'est attelée انها دير une mobilisation au niveau de la ville, au niveau ديال les jeunes ديالنا, au niveau ديال les maisons de jeunes, au niveau ديال les foyers féminins ديالنا, etc. Donc, et de faire valoir et savoir ان la course elle est importante, etc. شكرا مرة أخرى على هذا الاهتمام، وشكرا للمنظمين، وشكرا la boîte de communication, il a fait un bon travail, je la remercie. Je vais juste ouvrir une petite parenthèse. بالنسبة la communication، راه فاس عندنا un sérieux problème هو ديال on veut organiser, exact. Et aujourd'hui انا تنشوف كاين واحد التطور الحمد لله، ما نبقاوش نعيطوا للدار البيضاء تجي تصاوب لينا ولا كذا. On veut des potentiels sur Fès, on veut des compétences sur Fès pour, إن شاء الله, développer le territoire ديالنا qui est sur Fès, pour la région كلها. وشكرا جزيلا. Merci beaucoup, monsieur. Merci. Alors, كيف ما كتعرفوا حنا التظاهرة هذه, c'est pour inciter les jeunes et les vétérans aussi à participer, à faire du sport et aussi pour montrer, pour donner plus de valeur à l'ancienne ville de Fès. Alors, entre parenthèses, avec nous aujourd'hui, une surprise, c'est un grand artiste, chanteur, Monsieur Nizar. طاح على راسو مسكين. السلام عليكم. السلام. Un petit mot. السلام عليكم. انا فرحان بزاف لانني حاضر معكم وفي المدينه ديالي فين خلاقيت وفين كبرت، وشكرا للاستاذ على l'invitation. Merci. الله يبارك. Alors, artiste chanteur, صح على راسي راه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين. في البداية أشكر رجال ونساء الصحافة ونعرفوا بأن هذا السباق اللي كتنظمو جماعة المشور بمشاركة مع جمعية فاس سايس، إطار السباق الشعبي المصحوب بالموسيقى الروحية. هذا السباق هذه السنة الخامسة إن شاء الله اللي غادي تنظموا، وكتدعموا الجامعة بكل الطاقات ديالها المادية والمعنوية. الحمد لله حنايا دائما راه الإشارة ديال هذا السباق، لأنه تعطي واحد القيمة مضافة للفاس الجديد، تيمر على عبر الشوارع ديال الفاس الجديد، يعني كيعرف واحد الموروث ديالنا الثقافي ولا الموروث التراثي ديالنا. يعني الحمد لله هذا كما تنقول انا قيمه مضافه للجامعه، والجامعه ما يمكن لها الا تدعم هذا السباق، وشكرا. Alors, الكلمة للسيد الهزال. هذه الدورة الخامسة. إن شاء الله مبقات شعبية، دولية، شعبي دولي. وكانت فيها 6 كيلومتر ونص، دابا رجعت فيها 10 كيلومتر. تدوز على الاسوار ديال مدينه فاس، ماشي كلهم ولكن من جهه القصر، من جهه فاس جديد الى اخره. تنتمنى المراحل الاتيه تبدا تهود حتى المدينه، لانه باش تجبد وباش تحرك وباش تنشط المدينه وباش توصل لهاد الدرجه هذه تيخص واحد الامكانيات كبيره. لان ملي تنشوفوا سباقات اللي تدوز في مدن اخرى كاين الميزانيات ديالها اللي تتعدى مليون درهم، مليون ونص درهم، 2 مليون درهم. هنا تنبغي نشوف ونهضر مع الناس المسؤولين ديال فاس، لا سلطات محليه لا منتخبين، يعاونوا على السباق ويعاونوا سباقات اخرى. لان الوقت فاش كنت رئيس عصبة فاس بولمان كان سباق واحد اللي تيدار، الان الحمد لله رجعوا واحد خمسه ولا سته ديال السباقات، ولكن اللي تيدوم اللي دام هو اللي تيكون عنده واحد المصداقيه وعنده واحد المعقول في التسيير ديالو. هذا ديال فاس سايس من السباقات اللي دامت تقريبا 5 سنوات، وتنتمناو له باش يدوم سنوات اخرى. ولهذا تنشد بحراره على المسؤولين باش يعاونوا هذا الممارسه الرياضيه، بحال المشوار، بحال المدينه حتى هي خصها جيتي خصها تعاون ان شاء الله بحول الله باش تكون. وانا تنقول بانه تيخصنا عاود نديرو شي course ديال المدينه القديمه يدوز في الاحياء ديال المدينه القديمه، وهذا ما يدار الا اذا كان مع جماعه وتوصلوا واحد الامكانيات كبيره. المسائل التقنيه ماشي يقولها لكم السي بورمضان. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الندوه هذه ديال تقديم الدوره الخامسه ديال سباق الموسيقى الروحيه. بالنسبه للمسائل التقنيه، هو اننا ارتئينا هذه السنه تغيير، زياده في مدار السباق اللي اصبح 10 كيلومتر، وكذلك اننا عطينا واحد القياس من طرف حكم دولي. اللي معروف، يعني حكم واحد اللي عندنا في المغرب هو السي احمد الطراني، مدير تقني سابق ديال الجامعة الملكية المغربية لالعاب القوى. وتوصلنا ب certificat كاينه في الملف ديال الاتحاد الدولي اللي معترف به الاتحاد الدولي والجمعية الدولية لسباق الطريق والماراثون. وبالنسبة لل parcours كاين واحد الزيادة اللي تزادت في شارع مولاي يوسف كما كتشوفوا، وكذلك منطقة الزيات انطلق دائما من شارع مولاي حسن، الطريق الوطنية فاس مكناس، من بعد شارع السعديين، وكذلك شارع مولاي يوسف، والعودة من شارع مولاي يوسف الى شارع باب جياف اللي كتدوز على منطقة الزيات على ثانوية المعلمين، وكذلك ندخلوا في منطقة الزيات والرجوع الى مدار البحر، العودة الى باب جياف والدخول الى باب السمارين مولاي عبد الله، من بعد العودة الى مكان الانطلاقة شارع مولاي الحسن، الدخول باب الشمس، الخروج على فندق البطحاء، وكذلك العودة الى مكان الانطلاقة. الوصول هو ساحة باب وجود التاريخية. بالنسبة للنقطة الثانية اللي كاينه اضافه جديدة هو اننا استقطبنا عدائين دوليين من كما كتشوفوا في اللي شارك معنا في الدورات السابقة، ستيفان جولي اللي شارك معنا من سويسرا، اللي شارك معنا في الدورة الماضية، وكذلك كاين الايثيوبي ايالو ماروت اللي كيتوفر على 28 دقيقة في 10 كيلومتر، مسافة 10 كيلومتر، فهو توقيت يعني جيد، توقيت عالمي. وكذلك طولة بين اثيوبيا كتوفر على 28 دقيقة و11 ثانية. وكذلك العداء الكينية البحرينيه المجنسه، هي عداء كينيه عندها 15 55 في 10000 في 5000، وكتجري 32 دقيقة في 10000، هي يعني اسرع عداء عندنا في هذا البلاطو هذا ديال العدائين الدوليين. والنقطة اللي اضافه ثانية هو اننا درنا هذه السنة جوائز نقدية، جوائز نقدية كما كتشوفوا، الرتبة الاولى 10000 درهم، الثانية 7000 درهم، الثالثة 5000، والرابعة 3000، والخامسة 1000 درهم بالنسبة للاناث والذكور. وكما كتجرى ديما العادة اننا كيكونوا عدائين دوليين وكذلك عدائين الهواة اللي كاين هذا السباق هذا. النقطة اللي كيمتاز بها هو انه كيفتح المجال لجميع ساكنة مدينة فاس للمشاركة، بحكم ان الشراكة اللي عندنا مع المدير الجهوية ديال جهة فاس مكناس الشباب والرياضة، وكذلك مقاطعات اللي في جهة في عماله فاس. بالنسبة اللي كنتمناو ان شاء الله هذه السنة هو نحطموا شي رقم جديد، غير ان شاء الله رقم دائما غادي نطمحوا السنوات القادمة اننا نحاولوا نوصلوا لواحد الرقم يكون من الارقام الجيدة في العالم. وكنشكركم على الحضور وعلى تلبية الدعوة، وكذلك على تسليط الضوء على هذه الندوة الصحفية، وكذلك على التظاهرة الرياضية اللي ان شاء الله تكون الدورة ديالها خمسة يوم 14 ماي يوم الاحد على 10 صباحا. فالتغيير ديال الانطلاقة في المساء، دابا رجعنا الصباح. التسجيلات فهي déjà انطلقت في ندوه الشباب والرياضة وكذلك في المقاطعات و le site internet association فاس سايس. هادشي اللي هي يعني الجديد في هاد الدورة هذه. شكرا. بداية الشكر الجزيل السيد رئيس جمعية فاس سايس على تنظيم هذا التظاهرة الرياضية بالمناسبة ديال بطبيعة الحال برنامج الخيل، والشكر كذلك للأبطال ديالنا السي أحمد العزاز على الدعم ديالو المستمر والدؤوب في هذا الاتجاه، السيد المندوب الجهوي للشباب والرياضة، الإخوان المنتخبين على مستوى المشوار، السيد المدير التقني والسيدة المسؤولة عن التواصل، وبحرارة على هذا الطاقم الصحفي اللي هو مواكب منذ لأن كيف قال السي حميد ولا السي عبد اللطيف، هذا التواصل الدائم وهذا إبراز الطاقات. التظاهرات على مدينة فاس، على مستوى مدينة فاس، هما اللي غادي يخليها انها تاخذ المكانة ديالها الحقيقية على مستوى المغرب والاحرى على مستوى العالم، لان اللي كنعرفوا التاريخ ديال مدينة فاس وانها راه هي العاصمة الاولى للمملكة الشريفة. فقلت اشكر الحضور بطبيعة الحال اللي بطبيعة الحال مهتم بهذه التظاهرة، و ما نخفيكمش انه منذ البداية الولاية ديالنا في هذا التسيير ديال هذه المقاطعة اللي نعتبرها قلب المقاطعات ديال مدينة فاس وقلب الجماعة ديال فاس، كان الاهتمام ديالنا مهم جدا بالرياضة عموما. ذلك ان ايمان ديالنا هو انه كل ما خدينا الشباب ديالنا والايدي ديالو الى الرياضة، الا وبالتالي كنبتعدوا به او تنبتعدوا عن الشق الاخر اللي هو الشق ديال المعارض. وبالتالي لا اخفيكم مرة اخرى سرا ان كان عندي طموح باش يكون للمدينة القديمة سباق خاص. الحمد لله مدينة فاس تخط خطاها ومسيرها في اتجاه ركيب الرياضة على مستوى المدينة. بطبيعة الحال هذه المادة اللي هي من الاهتمامات الرئيسية للشباب، واللي طبيعة الحال الهدف منها هو تنشيط المدينة لا سياحيا لا تجاريا وتنشيط الساكنة ديال المدينة. بالنسبة لنا احنا بالنسبة للمدينة القديمة هي ايضا مهتمة بهذا الشان هذا، وكان لنا طموح باش اننا حتى يكون عندنا حنايا خاصة واحد السباق اللي قلت انه كنا تتمنى نسميوه سباق ابواب المدينة العتيقة. وبالمناسبة هذه ديال طبيعة الحال النمو التطور ديال هذا السباق ديال المشوار اللي تيحيط بالمشوار، تمنينا انه يضم المرة الجاية ان شاء الله حتى المدينة القديمة ويتسع المدار من 6 اللي كان عليها قديم والان 10، وغادي يدخل جزء من المدينة خاصة الزيات البطحه الساحة ديال بوجلود، انه ان شاء الله السنة القادمة يشمل حتى الاسوار ديال المدينة. من اليوم او مباشرة بعد هذه السباقات ان شاء الله نجلسوا مع السادة التقنيين نشوفوا كيفاش انه يتحول باش انه يضم المدينة كلها ونرجعوا يعني بالتاريخ اننا نعطوا التاريخ بالرياضة ان شاء الله. وشكرا مرة اخرى للجميع. في الواقع هو انه المشوار والمدينة ديال فاس يجمعهما تاريخ مشترك، ذلك ان فاس المدينة تسمى فاس البالي، وفاس جديد هو الجزء الجديد المتطور المدينة القديمة. فاذا كان المدينة القديمة والمشوار تيجمعهم التاريخ، كذلك يجمعهم ماديا هذاك السور العتيق، وبالتالي فاملنا ان شاء الله في الدورة الجاية يجمعهم هذا السباق هذا، والسواح والمشاركين يدوروا على فاس جديد والمدينة القديمة معا. وبالتالي فنحن ندعم بطبيعة الحال كل هذه التظاهرات الرياضية معنويا ماديا وحتى حضورا. فبالتالي اعلن من خلال المنبر ديال علوي بريس انني ساكون من المشاركين الاوائل في هذه النسخة الخامسة للماراثون الموازي للموسيقى الروحية بفاس. تنقول لك انا اللي غادي نشارك في هذاك السباق ان شاء الله. ان شاء الله. انا واخا التوقيت ديالي شوية، لا التوقيت ديالي شوية تقريبا ساعة donc في 10 كيلومتر، ولكن المهم والله اللي تسجلوا كاين اللي تسجل.